انا كنت معاكي من يومين كده وكنت سعيد بالقائد، فانا حبيت بس ادخل اللايف واقول لك بجد انا سعيد باللي انت بتعمليه مع الناس، وسعيد باللي انت قلته لي ريحت بيه. على فكره انا من ساعتها انا قاعد مرتاح جدا. يعني انا بقالي اسبوعين كنت عايش في دوامه وكابوس لما اتكلمت مع حضرتك وطمنتيني. وانا اصلا كنت هنزل يوم الاثنين اللي فات فما نزلتش، لسه هنزل الاثنين الجاي من شرم الشيخ. فانا قاعد وانا مرتاح نفسيا بجد حقيقي. يعني انت ريحتيني وخليتيني عارفه الحمد قاعد لله. كنت الاول مش بعرفش انام. فانا تاني بشكرك وربنا يزيدك من خيره ويكرمك يا رب ربنا وتبقى في يخليك. احسن لاحسن. حقيقي بجد شرف ليا انا كشخص اللي انت عرفت عليك. يا بس رب يعني دايما مطمن مطمن وعايش في امان انت واسرتك. ده هدفي الحقيقي، يعني ده هدفي الرئيسي. يوم الاثنين هعمل اللي انت قلت لي عليه، وهدخل معاك اللايف تاني واقول لك انا عملت ايه وايه اللي طمني حصل معايا. عشان الناس حتى اللي في اكيد. نفس حالتك انت تبقى سبب ومصدر لطمأنتهم، وان الدنيا تبقى آمنة عندنا كلنا. حابب أشكر أستاذة سمر، لأن اهلا بفضلها بيك. هي وأستاذ إيهاب. أنا كلمت حضرتك قبل كده، وكنت طلعت معاكي لايف إن المالك ما كانش راضي، إن أنا أدفع له القيمة اللي الحكومة قايلاها. وبعد ايوه. توجيهاتكم، وطبعا فضل ربنا الأول ثم توجيهاتكم، خضع تمام ورجع تاني وقال لك خلاص احنا، برغم ان انا مش مقتنع، بس احنا هنكتب الايصال زي ما الحكومة قايلة، ولو في زيادة هبقى احطها ايا كان. هو بيهلفط زي ما يهلفط. تمام. الفضل بعد ربنا سبحانه وتعالى لحضرتك واستضافتك واستاذ ايهاب. الحاجة التانية اللي انا اكتشفت في الموضوع ده كله، لان انا قاعد بتابع حضرتك وقاعد بدور في القانون. انا خلاص أنا قررت اخش حقوق بسبب الموضوع ده. اه، لا آه، لا، كلنا ذاكرنا قانون خلاص. انا فاكتشفت حاجه مهمه جدا، ان الناس دي امم. بتتعامل معانا بصيغه ان انا مش فاهم القانون. فاللي هو انا ايوه. هعمل زي ما انا عايز، زي بالظبط اللي هو ضابط المباحث لما بيجي بيتعامل مع شخص عادي في الكمين، غير لما بيتعامل مع محامي. بيبقى المحامي بيكشش منه لان بالظبط. المحامي حافظ القانون، فهيجي هيقول له لا حاسب. مم. انما المواطن العادي لا. فهم نفس القصه بيعملوها معانا. مش ان يذاكر. اللي مم. هو ايه، يعني انا لما جيت كلمت الراجل اللي هو صاحب البيت، بقول له طب انت بناء على ايه؟ قال لي انا مقدر حاجتي كده. قلت له هو مش انت اللي مقدر، في حاجه اسمها حكومه قايله، الحكومه قايله كذا هندفع كذا. الموضوع سهل وبسيط. مم. لك والناس دي مجرد بس ما تفتح لهم الباب بقوا كلاب سعران. فلو الناس مش حافظة القوانين كويس، هيتكل حقهم بغض النظر عن القواضي والنقد والكلام ده، عن المهازل. انا لما رحت الحي شفت ناس قسما بالله هم طلعوا من بيوتهم ازاي، ناس جاية بتتعجز على بعض علشان فعلا مش قادرين يدفعوا الكلام ده. فيعني هم كان في الاول خالص كان يجي يقول لك لا احنا ما بيننا الرحمة وكده. مجرد ما اتفتح لهم باب صغير، سبحان الله الرحمة دي اتشالت وكل حاجة بقت مش موجودة، وبقى هو اللي هو ايه، حرفيا بقوا كلاب سعرانة يعني. بيلعبوا لعبة كمان. طب قول الإيجار القديم عنده قانون طلع له. الإيجار ال59 سنة ما عندوش حاجة عشان يلعبوا في القيمة الإيجارية، بيساوموهم وعايزين يخرجوهم من بيوتهم. بيعملوهم معاملة قاسية جدا، والناس بدأت تخاف لأن زي ما أنت قلت محدش على دراية بالقانون، محدش عارف يروح فين ويجيب منين ويقول ايه ويرد ازاي. حضرتك عشان مع كده احنا لازم نعمل توعية قانونية بأكبر قدر يعني. ده رأيي. وإن في ناس مم. كانوا بيبقى اللي هم مأجرين ال59، اللي هو مجرد ما صاحب العقد توفى ولا حاجة، عايزين يطلعوا الباقي من البيت. اللي هو الراجل اللي كان مكتوب باسمه العقد ده توفى، فخلاص بقى انت يلا اطلع. فالناس لو برضو سألوا ازاي ومش ازاي والكلام ده، وده عايز يطلعنا. لولا ان برضو الناس سألت ودعبست وجابوا محامين وبتاع وسألوا، كانوا في الشارع. شكرا. يعني ايه ان انا اكون مؤجر بالظبط. 59 سنة، تمام، انا واسرتي، وانا العقد باسمي، فانا أسرتي. ربنا توفاني فاسرتي في الشارع، يعني ايه؟ ولسه ال 59 لا، ما مع ان خلصوش. قانونا حضرتك قانونا مندوب عن اسرتك، او انت موكل عن اسرتك.
يعني حتى لو بالظبط. حد مستأجر أصلي رحل، أسرته المفروض تكمل، لأن المستأجر الأصلي ده كان بيتعاقد بناء على نيابة عن نفسه وعن أسرته. بالظبط، ما هو ده اللي احنا وعينا بيه الناس اللي هم بدأوا يتكلموا. لما بيتقال بقى الكلام ده للملاك بيتنحوا، بيفتحوا بقهم، يقول لك ها، طبعا على ان انت ماشي بتكرش في الناس. يعني هو، ما هي مش سبهلله يعني. شكرا إن أنت قايم على فانا التوعية دي. انا طالع معاكي في اللايف علشان حاجتين. الاولاني اشكرك جدا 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 على ان انت أشكرك. سمحتي لي ان انا اقعد مع حد يفتح لي مدارجي اكتر. الحاجة التانية، بناشد كل الناس ان هي لا، لما حد يجي يقول اي حاجة ما تسلمش. دور وذاكر وبص لنفسك، علشان المحامين مش كلهم كويسين. في محامين بيبقوا كويسين وبيقولوا، وفي محامي عايز يعمل شغل سبوبة.